السلام عليكم. وجدت طورطات بالبطاطا والجبن الموتزاريلا مع بطاطا مسلوقة مع الفلفله مع التونه. شوفوا كيجيو روعه وكيجيو غزالين غير في المنظر ديالهم، راه كيشهيو وساهلين. هادو موجداهم البنيات الصغار. اجيو ندوزو المقادير ديال هاد الطورطات هادو ديال البطاطا والجبن. المقادير ديال هاد الطورطات هادو: عندي فلفله وحده مقطعه، عندي فلفله كذلك وحده مقطعه، عندي زيتون للتزيين، عندي كذلك عندي معدنوس، عندي بصله وحده مشلضه، عندي توابل غير الملح والخرقوم، بطاطا مسلوقة ومقطعه، عندي التونه، عندي علبة ديال التونه، عندي بيض، عندي فلفل حار، عندي فرماج ورقات، عندي كذلك فرماج موتزاريلا. وضعت البصله في المقله وضفت عليها الزيت، غنشحرها شوية باش تعطينا واحد النسمه كتجي زوينة بزاف ولذيذه بزاف. وضعت جميع المقادير اللي عندي: بطاطا، الفلفل، التونه، كذلك البصله من شحرتها تتغير اللون ديالها صار ذهبي، قطعت الفرماج، يعني الكل وضعته، التوابل الكل وضعته، خليت قليل من الزيتون للتزيين وكذلك قليل من الفلفل للتزيين في الاخر، وتحت من نصبهم في المولات عاد نزين. صبيت على الخليط ديالي البيض مخلط مع فرماج موتزاريلا، كذلك وضعتهم في القوالب كيف شفتوا ما شاء الله عليهم كيفاش جاو. شوفوا غير المنظر ديالهم كيفاش جا، يعني كيشهيو، يعني غزالين بزاف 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 بزاف. والان غندخلهم الفران. شوفوا ما شاء الله كيفاش جاو روعه فنين بزاف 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 بزاف. واخا راه ما واخدينش حقهم في التصوير، شوفوا كيجيو زوينين بزاف بزاف. شوفوا هذه وحده راني حيدتها، شوفوا هذه كيفاش كيجي. ما تنساوش دهنوا القالب اللي غادا نخدموا به، دهنوا داك ال moule الصغيور دهنوه بالزيت. شفتوا هما ما شاء الله. يلا الله يجازيكم بخير، اللي شاف هاد الفيديو هذا يدير لي اشتراك و j'aime وشي تعليق زوين، الله يجازيكم بخير اخوتي. يلا وشكرا لكم ومع السلامة.